لن تستطيعوا قتلي فرصاصكم لا يخيفني، ولن تستطيعوا إسكاتي فلساني لا يطيعني. كم توسلت إليه بالصمت عن الكلام والكف عن الهذيان، فراح يلمزني يا أحمق يا جبان. قلت له ألست في فمي حبيسة ولي عليك الطاعة يا رخيصة، فرد علي قائلا إني أراك قد هنت وكدت ترضخ إلى نفسك التعيسة، فإذا أردت الانبطاح والعدول عن الصراخ والنباح فاعلم أنني باق ها هنا. فقلت له يا لعين هلا غنيت أغنية الوئام وملأت جيوبنا دراهم وإكرام، وإني كتبت لك مديحا فاصدع به تنل منزلة وربحا. يا صاحبي ردد معي الرئيس لا يكذب والوزير لا يختلس والوالي عادل والشرطي نزيه والمعارض إرهابي متهور والنقابي عميل خائن والبرلماني حكيم صارم والشعب أمي ساذج والجمركي أمين ورع والمواطن سفيه سارق والعدالة مستقلة والمستشفى نظيف فارغ واللحم رخيص طازج والأمان عم والسلام طم والوئام لما. فرد علي قائلا إني أراك قد هنت وكدت ترضخ إلى نفسك التعيسة، فإذا أردت الانبطاح والعدول عن الصراخ والنباح فاعلم أنني باق ها هنا. ما دامت نظرة ذلك الطفل المسكين تعيش في ذاكرتي، ذلك الطفل الذي رجع من المدرسة ووجد أهله قد ذبحوا، ما دامت الأم في بلدي تبحث عن اسم ابنها في قائمة المفقودين، ما دامت الحسناء في بلدي تنتظر عودة الحبيب الذي خرج لحماية الوطن ومات في كمين، ما دامت أشجار الزيتون حزينة في كل الفصول والأزهار ممنوعة من دخول البساتين والماء العذب ممنوع من دخول بيوت الفلاحين وآبار البترول ممنوعة من دخول جيوب المحرومين، سوف أبقى هنا ما دام الجرم في بلدي مادة في القانون، وما دام الأوغاد الذين رموا أبناء بلدتي في قوارب البحر وغياهب السجون لا يزالون يحكمون ويتنعمون. سوف أبقى هنا كالمجنون أصرخ في وجه العالم حقيقة كل خائن ملعون. إني أراك قد هنت وكدت ترضخ إلى نفسك التعيسة، فإذا أردت الانبطاح والعدول عن الصراخ والنباح فاعلم أنني باق ها هنا. فارفع رايتك البيضاء إن أردت، فارفع رايتك البيضاء إن أردت، فارفع رايتك البيضاء إن أردت.